السلام عليكم يا قوم الباكستانية. هذا البيغام الوابلية يا وابدا شب اليوم المنافقين كل شلماشم لشب أوازة يا ماشية يا قرمية أواز الهذا أوا كل شل الوالدين بإخواب البيخية واليوم القيامة هذا هاتة أستاذ قريوانية يا أفسرة يا الأرمينية كل شو الهرام الأخرية واليوم القيامة تبقى لندي مرية جهنم للواسل كل الأرمينان هذا أهددران وأبدا كل شو الإمبيغان ناجمين كونسلرين أفسران البالغ يا وابدا فرياد الباكستانية يا وابدا لعنة البيشمارية هذا ثواب شيرة بسيارية.